هذه هي لندن والغربة en général. عندك المسجد هنا كما راكم تشوفوا فيه مورايا، وعندكم التبرنه هنايا. هايليك عندك تبرنه هنا وعندك المسجد مورايا. شوف، عندك واحد، عندك زوج، الهيكا عندك واحد، ثلاثة. هادوما وشنو هادوما؟ على بالك شنو هادوك؟ هادوك القمارات، ولا كيما نقولوا حنايا البلايص اللي يروحوا يقمروا فيهم. هنا في لندن كي الشامبينيون، تلقى واحد قدام واحد معمرة قمارات. تفوت تحط رجلك لداخل ولا توالف تقمر، شريكي خلاص، غير قرا على روحك السلام. دوك يا راك حايب تبني المستقبل تاعك وتكون معزز مكرم راقد في دارك دافي، ولا راك حايب تخلص عليك كيما هدايا لا قدر الله راقد في الشوارع. الغربة هذه ولا الحياة en général c'est des choix، اختيارات. نتايا خير كيفاش راك حايب تعيش وخير كيفاش راك حايب تكون هنا في لندن ولا في الغربة ولا في العالم complet. كاين زوج اماكن لازم تجتنبهم اللي وريتهم لكم. عندك المكان الاول اللي هو تبرنا. على كل حال، كيما على بالكم، بلا ما نقول لكم، حنايا الدين تاعنا يقولنا باللي حرام الخمر وحرام تقترب من الخمر وحرام تدخل هاد البلايص. هذه حاجة باينه. لو كان تدخل داخل شريكي راك راح تولي مدمن وراك راح تولي يعني حياتك ضايعة. والمكان الثاني اللي هو القماره. القماره ثاني حاجة خطيرة جدا جدا جدا. كاين بزاف ناس راهم تحت الزيرو. شت تحت الزيرو؟ كي زعما نقولوا كي تدخل البنكه ديالك تلقى zéro، هما يلقاو ناقص ناقص ناقص، تما تحت الزيرو، يحلموا يلحقوا لل zéro. تما القمار هنا في هاد البلاد شريكي غير évitez، évitez، يعني ما تخممش كامل فيه parce que راح يدمر لك حياتك. bon، هي على كل حال اختياراتك تاع اليوم راح يحدد الواقع تاعك غدوه ان شاء الله. تما واش تخير اليوم دير راح يحدد لك المستقبل ديالك. ايا بيناتنا خاوتنا، شحال من واحد تعرفوا دمروا القمار، وشحال من واحد تعرفوا تاني الخمر دار في حاله وضيع له حياته. على كل حال، كما قلت لكم، الدنيا هذه كاين خير وكاين شر، خير نتايا وينك حايب تكون. bon، دوك كاين الناس بزاف يقول لك باين انا كي نطلع الغربة ولا في حياتي ولا jamais ندخل قماره، ما نقمرش، و jamais ندخل زعما نقولوا لا لا اسمه وين يبيعوا الخمر نشرب الخمر. انت تقول هكذا مع الاول، لكن كاين بزاف ناس كانوا يقولوا هكذا مع الاول، جازوا في مراحل في حياتهم وين يعني خلاوهم يعني ضغوطات الحياة كامل، والايمان تاعهم كان ضعيف شوية حتى وين خلصت عليهم في القماره وخلصت عليهم في البلايص اللي يبيعوا فيهم الخمر. على كل حال خاوتنا، خمم مليح قبل ما دير الخطوة تاعك، وخمم مليح قبل ما دير ولا décider واش راك حايب دير. خمم مليح فيها. هيا كل واحد يخلينا رايه في التعليقات، والسلام عليكم.